أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يا رب.
وسخر لهم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لهم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإن
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله بل دعائي.